بسم الله الرحمن الرحيم بالنص. اكيد، بدون ما تقول. تسوي حقل للاسم. حقل الماده. وخلي ملاحظة بين قوسين: الاجابة عن ستة اسئلة فقط. زين، من اسئله؟ ايه. السؤال الاول: سقطت كرة وزنها 5 كيلوغرام من ارتفاع 10 متر، احسب تكلفة زواج بخالتك. السؤال الثاني هالمرة نسوي وياه سهل، خطيه. نسوي فرع الآن. الفرع الاول: ليش طماطة حمراء؟ الفرع الثاني: ليش طماطة حمراء؟ زين، شنو جوابه هذا؟ ايش ما ادري، نحن اساتذة، نكتب الاسئلة هم يجاوبون. السؤال الثالث: اذا كنت تسير بسرعة 20 كيلو متر في الساعة، توفى عمك، وين حتسوي الفاتحة؟ السؤال الرابع: 1 زائد 1 ايش قد يساوي؟ انت شنو تريد تنتقم منهم؟ خطية. خب، خلينا نسوي مثلا اللون الاسود الكذاب، ليش ما حد يصدقه؟ سؤال خامس: عدد النباتات التي تنبت على كوكب عطارد. السؤال السادس، عوف لي الي، خطية هم. تكلم عن سطح الكرة الأرضية باختصار، بين قوسين 2000 كلمة. حلو. واكيد مع تمنياتنا لكم بالنجاح.